السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يحميكم يحمينا ويبعد عنكم الأذى وعنا وعن الجميع والأمراض والأسقام والأحزان والأوجاع يا رب، قولوا آمين. هلا رجعت لكم حلقة جديدة إنه شلون نساوي معقم الإيدين بالبيت بأسهل طريقة، ما بدها شيء كتير. فبيجوا هيك دعايات أحيانا أو تشتري من السوق هيك علب صغيرة أو كبيرة لأولاد للكذا، هدول كلهم معقمين للإيدين. شايفين شلون؟ هاي كلها هي عبارة عن مادتين. مادة الكحول الطبي أقل شيء 61% كحول طبي، معها بيجي مطري لليدين ألوفيرا جل يا بيبي لوشن. دول اثنين بينخلطوا مع بعضهم بيطلعوا معقم ايدين يلي بتشتروه من السوق. انتم تقدروا تسووا ببيتكم. شلون؟ على بركة الله. شو المقادير؟ قولوا بسم الله وصلوا على النبي. بدكم الكحول الطبي مثل ما تكون، اذا عندكم 70% 80% 90% منيح. اقل شيء لازم يكون شيء حوالي 61% واكثر، يعني ما اقل من 61% اكون. هاد بدكم اياه. وبدكم الالوفيرا جل. هاد بدكم كاستين للعيار، واحد بنحط فيها الكحول والثاني بنحط الالوفيرا جل، بعدين نخلطهم مع بعضهم. فهلا حنبدا على بركة الله. نحط الكحول، نحط ثلثين الكاسه، والكاسه الثانيه بنحط فيها الالوفيرا جل ثلث كاسه. نخلط الكحول الطبي مع الالوفيرا جل منيح. بعدين بيكون عندنا اناني مثل هدول فاضيين، بنعبيهم وبنستخدمهم. شايفين شلون؟ صغير كبير شو ما بدكم بصير، نتعبيهم بنستخدمهم. ما بدكم تشتروهم من السوق بعد هاليوم. كثير سهل. شايفين؟ خلصت. ان شاء الله تعجبكم هالحلقه وتدعونا، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.